الله. بسم الله الرحمن الرحيم. الله. إذا الشمس كورت وإذا النجوم انكدرت وإذا الجبال سيرت وإذا العشار طلت وإذا الوحوش حشرت وإذا البحار سجرت وإذا النفوس زوجت وإذا الموءودة سئلت بأي ذنب قتلت. ما شاء الله، سبحان الله، اللهم زد فزد. وإذا الصحف نشرت وإذا السماء كشطت وإذا الجحيم سعرت وإذا الجنة أزلفت علمت نفس ما أحضرت. الله. فلا أقسم بالخنس الجوار الكنس والليل إذا عسعس والصبح إذا تنفس. الله. إنه لقول رسول كريم ذي قوة عند ذي العرش مكين مطاع ثم أمين. الله. وما صاحبكم بمجنون. الله. ولقد رآه بالأفق المبين وما هو على الغيب بضنين. الله. وما هو بقول شيطان رجيم فأين تذهبون. الله. إن هو إلا ذكر للعالمين. الله. لمن شاء منكم أن يستقيم. وما تشاءون إلا أن يشاء الله رب العالمين. ما شاء الله. صدق الله العظيم. इंशाअल्लाह आपके सामने हाफिज आदि अब्दुल रहमान साहब मिफ्ताही जामे तैयबा उस्ताद भाई बराए मेहरबानी 5 मिनट का